السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم من قناة أمير الأدهم. اليوم عن فيديو Rocket League مع تالين من قناة سوبر تالين. اليوم رح نلعب Rocket League twos مش ranked، لأنه تالين noob ة مش كثير تعرف تلعب هاي اللعبة. كثير أنا noob ة، يعني زيادة عن اللزوم. فأهم إشي هلا تضغط ال like واعمل subscribe واحكي لنا تحت بالكومنتات إيش أكتر مقطع بالفيديو هذا مفضل إلك، ويلا نبدأ. هلا ليش ال ping؟ الله على ال ping. انا الحدا اللي على اليمين وانا على الشمال. اسمع رح نكون ما عرفت انه بدأ، كنت بحكي معاهم. بتعرف شو المشكلة؟ انه لا، كنت حامسك الطابة بأول game، that's like where. الله على الجول. افهمكم اشي هلا، شوفي كيف انا بلعب، انا انوب من ال noob. انا المشكلة مش سامع صوت ال boost تبعي. تفرج تفرجي. المشكلة انا split screen بعرفش العب. وانا كثير انوب من ال noob. سعادة علي. انت لازم تروحي لها، مستحيل تفكحي. فكحة. نسيت اسوي boost. نروح لها. خبطت هذا الاهبل. تاني جيبي جول. جولك. كم؟ اوه سويت لي dunk. يعني نطيت عليه. اذا انت عم تطلع على شاشتي كل الوقت يمكن تزهق لانه انا كثير noob ة. عادي عادي، تحسني مرة، الا ما يكون في مرة تتحسني. هاي جول. يمكن هاي المرة تكون هلا. انا المشكلة مش شايف، انا قاعد كثير بعيد عن الشاشة. صدها صدها صدها. okay انا رح ابدا انط. sorry sorry. اوه فوق واحد. تلين جولك. تلين اسطورة على الباستا. تلين فكحت. فقعني. انا فكحت كل فاضي. لا تلين تعالي جنبي انت. sorry لانه هي عم تحكي لي انا المفروض نكون جنب بعض عشان تسمعوها بس. امير لابس ال mic set، ال mic. الحق علي الحق علي. اسمع انا ليش مش سامع صوت ال امير دايما بيوقف ونحن ليش مش سامع صوت الهاد؟ لازم تسمع صوت ال boost. شيل المايك وارجع افتحه. الله. انا اروح لها؟ هيك صرت سامع الحمد لله. انا بحكي كان كثير شوي هاد. بطلت سامع. ما احنا عارفين انه كثير قريب على الشاشة لان هيك بلعب. انا ما بعرف ليش عم بشوف. صار كل ما اعمل boost كل ال audio بيروح. تلين خربت علي بس يلا. الثاني فكرت لك انه انت بال team الثاني، عشان هيك انا بس I just went all out. امسكي اعطيتك باص. فكحت. خبطني. okay خبطني بخبطك هيك انا بلعب معكم. لا علقت بالحيطة. يمكن اخوف يمكن ما خوفني. اوه فكح فكح. هدول كانهم اول مرة بيلعبوا. ما بعرف مين خطفني او مين لا، بس انا رح اخبط. ما بعرف انا واحد من شيء بلاقيه يمكن اخبطهم. مستحيل هدول اول مرة. انا بحس انا اصلا احسن شيء انا اسويه. فكحت. لا فكحت اخبطه. الله. على الاقل خبط امير بداله. تلي انت اخبطيني مرة ثانية. خبطتك. الله ميسي dribbles تخصني. خبطني كمان مرة ويا ما انا خبطته ما بعرف. ما هي تلين يا دوب تفهم شيء باللعبة بس عادي بتعلم. easy goal. مشكلة انا كل ما اعمل boost ما بسمع الصوت. انا كل ما اعمل boost ما بسمع الصوت ولا اشي، فلازم انتبه شوي. تفرج الجول. الله زي الزفت بس okay. يلا يلا روحي لها تلين. I'm ready. حبيبتي. اوه مسكت الطابة من ال kick off. Congratulations. That's it. جبت جول بحالك. تلين بالله عليك بتجيبي جول بعدين بالله عليكم تتفرجوا. تلين الاسطورة مسكت kick off ولا مرة واحدة بحياتها ولحقت تجيب طاب جول على حالها. بحكي لكم والله اسطورة. ما تفتحيش اسطورة. اسمع مدانا سوت kick off صارت تلين high class، صارت high class. بطلت انوب من ال noob. فتحت جول فاضي. كوكو. كان هيك بس واقف. مش شرط AFK لانه واحد واقف. فكرتها راح تخبط اظن الجول انه هيك post بس وتجيب. كان هيك ما عم سوي ولا شيء. جاي اخبط انه انا كنت جاي هاجم عليه. ما عشان كذا ما كان لا انا احوى تلين رح نخسر من وراكي، بس عادي عادي بمزح من بمزح وراي. بمزح، الحق علي. معك 16 نقطة، أنا قابل، كان أكثر مرة بحياتي جابت نقطة كانت 12، عندها 16 يعني you know high score. High score. بالضبط، كثير عم تلعب منيح سبحان الله. يعني يمكن عشان حمل. بالضبط. يمكن انت سويت تلين بالله عليكي رح يجيب جول علينا. يمكن لانه انت سويت like و subscribe ساعدني. بالضبط. ان شاء الله. يخسي ياخذها. لا لا ال air roll يا عمي سجل اسطورة. تلين ليش كبستي؟ كبسة ستة touchpad ما تكبسي هاي الكبسة. انا واحدة الكبيرة كبسة touchpad مرتين عشان ما فيك، اوعي تكبسي touchpad. كبستيها مرتين، هاي المشكلة. كنت بالغلط، كنت كنت بالغلط. اسمع مسكت الطابع اسعد يوم بحياتها. بس والله اسمع انت عم تاني عندك 18 نقطة. خبطت اكثر من مرة ومسكت. تاني عندك 18 نقطة. Sorry لازم تاني اخبطيني والله بزعل. بزعل ما بحاول اشوفه. مشكلة لازم، لا حرام، لا لا يا رب يا رب عارفة. Boost boost boost. ولك فيش boost. اخذ boost قدامي. تلين اسطورة اسطورة تلين، رح تعطيني باص. اخبطيها كمان مرة. جبت جول. Oh my God 130 نقطة. Oh my God الله على الجول، الله على الجول. ايش هذا الجول؟ الله الله على الجول يا تلين. ساعدني ادخل جول هيك، دخل جول حالته. هذا اسعد يوم بحياة تلين. Oh my God wow تلين حتجيب جول ثاني. Oh my God صار هذا اسعد يوم بحياة تلين. خبطته خبطته. حاولت اعمل له fake. انا already خبطته. تلين لا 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 رح نخسر. لا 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 بنفوز عادي عادي. معك 140 نقطة. الله ايه الحلاوة دي. الحق علي والله الحق علي. عادي عادي. مش عم نلعب ضد ناس مناوب. قصدك انا؟ انا نوبة؟ لا حكيت عم نلعب ضد، ما حكيت مع. بعرف بس قصدك انه انا لا انت اسطورة. فكحت. لم تزبط معنا. عادي على الاقل هاي المرة لعبت كثير كثير منيح. عادي عادي عادي. نلعب كمان game؟ يلا اكيد لازم لازم جيمتين تلين حبيبتي باللعبة. لازم جيمتين هلا بالتصوير. Okay يلا على ال game اللي بعده. Okay ان شاء الله يكون ضد ناس مناوب. ما شاء الله ال ping فجأة واحدة. تلين لازم. جالي هذاك تلين حجيب جول لو ما بتخبط الطابة. خلاص مرة ثانية مش لازم تخبطها. انا ما شاء الله الايد مكسورة شوي بس جاب جول علي. عادي عادي بالحظ، صح تلين بالحظ. تي الله على النقاط بس احنا الاثنين صفار. مع اني خبطت الطابة بس ليش ما يعمل skip يا زلمة؟ مش اسطورة هلا لازم خسر. تلين لازم تلمس الطابة لازم. لا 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 خلاص لمست الطابة انا قابل. الله لازم نكتب له broken ankles يا زلمة. يعني كسرت له. الله انا بروح لها. ترجع لورا ما تروحيلهاش. قلت لك ما تروحي لها دغري بتكبس boost. امزح امزح. ما يعملش pre flip علي بس. فكحت ال boost والله رجع له. هدول المشكلة انت لما تلعب كاجوال بس بشوت الطابة هيك هبل. خبطني خبطني بس قربني على الطابة. كأني تلين جرب راس بن شمال يمين بالضبط عكس اللي حكيته. هو اصلا وين راس بن يعني قدام؟ حكيت راس بن شمال بس وين؟ يمي، ولك ما عندي boost، لازم ارجع لورا بس اخذ هذا. انا منه لانه خبطت، انا مش مسؤول اكل مع قربني على الطابق، خليني امضي على الطابق اسرع. اخبط الطابة تالين، خلاص اخبطيهاش. اسمع هاد ball chaser والله. انا اللي خبطني بس قربتني على الطابق. لازم flex العالم اطلعها بس. سايك. الله الله تلين الحروثة. والله انه دعسنا. تفرج الله الله الله. تاني عندك نقطتين، لازم تجيب جول هاي ال round. كتب لي nice shot، انا كتبت له thank you. لا انت اللي انت بالحيطة لو سمحت تلين، لو سمحتي ما تلين اي شيء الا الحيطة. ايه اعمل leave لل match. ليش يا ولد؟ اعمل leave لل match. يعني فكرت اخبط الطابق. هي اذا ال bot عنده قد نقاطك، وهلا جو ال bot. كنت على فكرة رح تجيبي جول على حالنا، بس يلا. ليش ما جول على حالنا؟ ايه okay رح اجس game ثاني، ماليش دخل انهم طلعوا حبايب. الله game ثاني، game نسيت مثل اسوي record. تاني لازم تمسك الطابة. انا فت وناسي اني فايت. تاني انت على فكرة رح تجيب جول على حالك. لا crossbar. جولنا بس نحن تالين احنا orange، هاي جولنا. طب كنت حكيت لي. لا إيه، مش شايفة سيارتك احمر. احمر وازرق. طب احمر. عرب. تالين والله منوبة، بس عادي عادي يعني بتلاقوها ان شاء الله بحلقة الثانية. تالين نوبة. ما انا عارف، بس you accept it. لانه انا مش تالين مش انه تلمس الطابة بس عشان تاخذ نقطتين. مش هيك احديها. جاب جول علينا لانه انت تعديتيني. تفرج تفرجي، تحاول تجيب الطابق، الله اخذتيها مني، بس عادي عادي والله. اسمع تلاقيها بالحلقة الثانية رح نلعب Rocket League مع تالين، رح تخزق كل حدا. 4 جول بال game ما شاء الله. بس ان شاء الله ان شاء الله هذا لو بتنزل الحلقة الثانية بعد سنة. هجم عليها بدل ما اطيب. لا انت فتحتيها، انا ما هجمت عليها. It was this moment. لا لا تقلي هاي فيها مسبة. ها انا عارف، بس انه الميم نفسها فيها مسبة. ليش بضل هدول؟ فجرني مرة ثانية بحكي لأمه. يعني انا يعني انا مسموحة برجلك بحكي لأمك لو بتفجريني. والله هي ساعدتني هاي انا على فكرة، بس انت okay. انا خبطتها. انت خبطتيني انا. ضلني انسى ان احنا تلين. تفرج هالحركة، تفرج على شاشتي. انا طخيتها، انت شو سويتي؟ خبطتيه عشان ما يصدها. حكيت لكم تالين اشي اسطوري. High five. Sorry، روح لازم تروحي على الطابة. انا؟ عادي عادي عادي، لان هو فكحها فكحها، ما دام انه مش on target ما عنديش مشكلة. عشان هيك بحب العب كاجوال، والله الناس مناوب. تالين دايما اسطورة ما شاء الله عليها. والله مرة خسرت game. ابحزوا ابحزوا تالين جول على حالك، استغفر الله. بحكي لك انه what a save، بتخوت عليك، بقعد يحكي لك انه ها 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 بتاع، بقعد يحكي لك. لا ما تكتبي، هو قاعد بحكي لك انت على فكرة كبستي شغله غلط، بس okay. انت قلت لي انت كبست. تالين لا ما حكيت لك ما تكبسي. اسمع بفهمك، قاعد بحكي لك انه انت nice save، بتخوت عليك، بحكي لك nice تاع تصب الطابة. والله لازم اجيب جول عليهم واقعد اتخوت عليهم ليوم الخوته. تاني بس okay انت هلا بس ما تلحق الطابة، اخبطيهم هم. هم هلا بخبطهم. خلاص يلا يلا. Nice save. Tell him now. خلاص نسويها. بس هاي هذا هاي. خلاص بكفي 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 بكفي، سويناها كثير. تفرجي كله. Great pass. انت بالغلط حكيت great pass. اسطورة. كيف تسويها؟ بعدين بعلمك، بعدين بعلمك تلين. okay تلين بالله عليك هلا سوي اللي بدك اياه، العب زي ما كنت بتلعب، الحق اصابي اضربيهم. خبطته خبطته خبطته. انا كان بدي اياك تخبط الثاني بس انه الثاني حكى انه انا الاثنين حكوا بس انه اثنين. بس انا كان بدي اياك تخبط الثاني عشان كان بقدر اجيب جول. تلين جولك خلاص مش جولك. كملي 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 تلين زي ما علمتك. هاي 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 الله، كمان مرة، كمان سويت 3 مرات. لا غلط غلط. ايه هاي هاي بالضبط. okay يلا روحي لها روحي لها. مرتين مرتين مرتين. والله انهم بيستاهلوا ابن الحلال. كنت بحكي ابن ال toxic بس لا. إيه lag ping فكح جول فاضي ولا حاجة بحكي له nice shot. اسطورة. فقع جول فاضي كمان مرة. ما عم بحكي لنا nice shot، عم بحكي لنا nice one، نفس الاشي بس nice one شوي احسن. ما بدي اخبطك، ما كان بدي اخبطك، حاولت ما والله يجيب جول علينا. حاولت ما اخبطك. عادي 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 عادي. You chill you chill. كملتي الله. تليم والله رح يجيب جول علينا، تليم والله بخاف. ليش تخاف؟ لانه هلا بيجيبوا جول علينا رح يقعدوا يحكوا لنا what a save. بالضبط، وانا قاعد بفكح تليم. okay تليم I'm playing so much pressure والله في كثير pressure. انا منيح منك عشان ما اخبطك. لا انا لا انا عم بلعب كثير pressure هلا، لانه بعد ما تكون toxic كله pressure عليك. يعني لو بتفكح، لو بتسوي اي شيء، يعني مثل لما يجيبوا جول عليك زي هيك. بس بدي اياك تفوت. خليه شاب تفوت. عشان هيك شو دخل سكتة. okay skip skip. okay سويت skip. okay خلاص اسكت اسكت اسكت، لازم نجيب جول. okay عندي سؤال. اهدي. Can we type our own thing؟ بس لا مش رح تسويها لانه you're gonna take forever. انا اللي حافظ كل ال letters وباخذ ربع ساعة عشان اكتب له هاي. تلين والله اسمع. okay مش خايف، لا انا لعيب ولا مرة خسرت game Rocket League بحياتي ما شاء الله. وال game قبلها والقبلها. تفضحنيش تفضحنيش لو سمحتي. والله مرة بحياتي خسرت game Rocket League، يعني عشان المفروض اكون champ 1 بس لانه بس تعرفوا هيك هو عم يحاول يسوي عشان يساعد حاله. الله الله what a save تلين، خذي راحتك. nice كمل. okay خلاص هلا لازم you're gonna pay attention. لا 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 بعد ال game رح احكي له go back to bronze، انت لازم تروح على ال top، لازم تلمسيها. بعد ال game انه نحن بدنا نحكي لهم that's what you get for being toxic. لا لا احكي لهم go back to bronze او training in main menu. احكي له انه تتعلم، لما تتعلم تلعب اللعبة بال main menu. Yeah, I know that's kind of mean, but يعني هم تلين بالله عليكي خايف والله خايف. بعدين ما تخاف انت لعيب. تلين انت شايف وين الطابة؟ اسوء مكان باللعبة. تلين رح اكتب له I saved it. لا لا بديش اكتب، ما عشان هيك بديش اكتبها. لازم تلمس الطابة تلين، لازم. no pressure قلبي. yes اظن مسكته وخبطته، اذا ما مسكته على طول خبطته. okay تلين لازم نجيب جول، اكون خايف ولا لا؟ لا you can do it. قد ايه do it. تلين انا تلين ما عنديش boost، تلين خايف. خبطته وخبطته. okay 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 صديتها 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 صديتها. لسه تلين جول فاضي. جول فاضي. نحن قصدي نحن عربي عربي عربي. نحن ال orange صح؟ okay لعب بطيخ. بمزح بمزح والله بمزح. okay الحمد لله الحمد لله، كان المفروض هاي تكون جول. انا اروح عليها؟ لا لا انا بحكي انت تروحي لها. اسطورة اسطورة كمل تلين تلين. اسطورة اسطورة تلين اعطيتيني. المشكلة لا انا رحت كثير بطيء. what a save what a save تلين what a save. تفرج على الحركة. Train tutorial in main menu. كيف تكتب tutorial؟ I don't know. Tutorial. It's okay. In Man. People made fun of my spelling in Roblox. Menu tutorial in main menu. Okay، وهاي كانت نهاية الفيديو، اشوفكم في حلقة ثانية. اهم اشي تحطوا like و subscribe وتحكوا لنا ايش كان your favorite part of the video بال comments. اوه يلا مش عارف شو بدي احكي. يلا فيكم. ايش كانت هي؟ وبس وبس، هاي كانت نهاية الفيديو، اشوفكم في حلقة ثانية.